يا ذيب. اوف لا هذا هكر هكر هكر، وربي وربي بحكي كيف شافني، هذا مش stream snipe قسما بالله يا اخوان، مش طبيعي. اثنين هم. اه روق مش طبيعي هذا. طب الحل؟ ما عليك. قس. ولا لابس كلسون، كلسون لابس. رمالي nade بحضني. ما عليك انا شايفه. ايوه ابو البلكونه. lag. سيارة، سيارة وراي. لا يا الله. هكر يا زميل، عن ابو الهكر. هكر وحياة اخوان قسما بالله هكر والله. طلع يطخ وين؟ بس مش علي طبعا. عبودي شباب، كليبات تيك توك، اتوقع هاي لقطة تيك توك. معلم معلم معلم، وصلتك وصلتك وصلتك. وين؟ ما بقدر، هي تحتية، هي تحتية مش بعيد. وصلتك والله وصلتك يا ابن الحلال والله صعب يا اخوان هذا والله. افتح لي الباب، افتح لي الباب، بس افتح لي يا كيف؟ شايف طلع طلع. مين اجى؟ روق روق روق. شايف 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 وشرفي مش راح اقدر له هيك. طلع اسمه. لعن. حد ما طلع. اهو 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 يا اسطى. ايه يا عم، ايه اللي هو؟ يا اسطى الو الو يا اسطى، ليه كده مفعل؟ هو عبود ورب الكعبة وربنا هو عبود. تعال الو، استنى يا اسطى، استنى يا اسطى، استنى يا اسطى. الو الو، ليه مفعل؟ ليه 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 انت هكر؟ ليه انت هكر؟ الو الو يا عمي ليه مفعل؟ لا يا اسطى اهدى. تعالوا بس يا عمي ليه مفعل؟ طيب تعالوا يا اسطى. okay okay تعالوا عبود ورب الكعبة يتكلم يا عمي، تعالوا تعالوا، بس ليش مفعل؟ عبود هتغدر بيها يا عبود، هتغدر بيها، انزل لك يعني. لا لا مش انا بقدرش. ها يا عبود انت اللي هتغدرني يا اسطى. ماشي ماشي، انزل لك نزل لك والله ما والله ما انا عارف. اوعى يا اسطى من عندك كلمني، من عندك سامعني؟ والله يا اسطى استنى، ده بعيد، ده بعيد اللي بيطخ يا اسطى. ايه يا عبود يا اسطى كلمني من فوق، كلمني من فوق، كلمني من فوق. ماشي يا اسطى. الو يا اسطى عبود تابعك يا اسطى حبيبي يا اسطى. تعال تعال انت القسط، تعال. ليش مفعل؟ ليش مفعل؟ ايه يا اسطى؟ ليش مفعل؟ ليش؟ مفعل يا اسطى والله منفعل، والله منفعل. انت بتصور عبود؟ يا عم طب انت عبود انت بتصور؟ انا بصور. اه طب ما تصورش يا عم. ماشي يا اسطى. حبيبي يا اسطى. تعالى. يلا يلا انا هروح. ها ابعد ابعد، روحوا روحوا. حبيبي. روح روح حبيبي، قلوبي قلوبي لك. خلص روحوا، اطلع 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 اطلع. خذ حبيبي. خلص روحوا روحوا، نهاية ال game بنشوفكم. ماشي ماشي. تقدر ترفني؟ لا ما في revive. هو راح التحدي اصلا، ما في تحدي ال game هذا. اعمل لي report من عندك يلا. اقدر؟ لا تحت، دوس على ال report تحت. وان والله شايف مكاني هذا. ايوه شايف كيف بيحكي مش مفعل شباب؟ شايف اسمه عامل ازاي؟ طب انا كيف بدي اروح هسه يا الله؟ والله راح انغدر. خذ لبستك. خله يولي. يلا easy يا اسطى يا اسطى يا اسطى، والنبي والنبي تطلعش علي. تطلعش علي. no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. هي المكلارن سيارتنا ورا، خلينا ناخذ هاي السيارة. يلا فركش يابا بالله عليك يا اخي، انت معصب ما تقول. ايه فوق يعني، انت عارف اللي حكى بيموتوا بعض يعني. نوري الحبايب شباب، لايكاتكم لسه ما انتهى ال game، لسه ال game في امل. معقول الاقي هون؟ استنى كم like؟ بعدنا ما وصلنا 15000. لا يا اخوان. اوه مين بضرب؟ معك هو انت صح؟ اه ايه. طيب ال game اثنين الشباب الطيبين اللي والله العظيم مش فاعلين. اوه هي واحد قدامي. اي واحد مات؟ هم هذا اللي قدامي. ضايل ثلاث، ضايل ثلاث غير. ازاي بيطخ؟ وينك؟ سطح. راح يرمي لك نير. ما عليك. هو لحاله؟ ولا اثنين؟ معك ولا اتش؟ ندات معك؟ ول ما فقعت نيتي؟ راح. وين احطها كمان لحتى تبلع يعني؟ يا نهار اسود ومنيل. ايش فيه؟ يا انا سيليكون. يخرب بيتك يا عم، والله ما اعرف، انا فكر جوا البيت. يخرب بيت سنينك. اشوف روق، انا اتابعك من سلطنة عمان. فكر جوا الغرفة. مزحك انت وابنك. شفت وين حشرني؟ عصام يا عمري. لا والله، والله قتلوا المتعة يا عصام، والله قتلوا المتعة، والله قتلوا المتعة، الله يهديهم. يا اسطى انتوا سامعيني على ال live، فيتوني يلي بحلقة نهاية ال game. قد الكلام ده؟ انا قده طبعا، انا قده يعني. متأكد؟ متأكد؟ طبعا. الشباب صغار وقاعدين في السايبر ومبسوطين. مش زعلان. مش بتاعت الكلام ده. انا بنتي حلوة وجامدة. يا نهار اسود انا هموت. okay okay ابعد عني بشرفك. يا نهار اسود ناس قدامي. عرف مين انت. داري لا ما شاء الله حاسة الاخت. والله مش مفعل، والله مش مفعل يا اسطى. ما انا ما احنا بنقول لك كنادر يا عم. في ناس هون فل ال boost يا زلمة. هاي دوب معي 2 H. هي واحد. وحياة الله مفعل، وشرفي انك مفعل، وحياة وحياة يا عم احلف لك بيه، احلف لك بالبنطلون اللي انا لابسه انك مفعل. يا نهار يومك اسود، يا نهار يومك اسود. ايه يا عم بعده عايش؟ تعرف اللي وراه. بحياة امك يا عم. انت open على اللي وراك. انط انط؟ لا على الفاضي، لا على الفاضي. اموت نفسي وانتحر. اموت نفسي واخلص. وين نروح؟ شباب شباب انتم سامعيني على ال live اكيد، الاثنين اللي والله ما احنا مفعلين. بالله عليكم اتركوا مجال العبود يلعب. بعض البسس يا اخي. ترى وحياتك والله مو طبيعي. يا نهار اسود. اوه ديب ابو ال SAS. الحلفان عندهم زي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معقول هيك اظني عايش نهاية ال game؟ في غيرهم واحد. اه صح، هذا اللي وراي. اه يا زلمة شو بطل طلع من هون؟ ان شاء الله. طاهر القلب نقي سايق الهاكر. انا هابط. انتحر احسن لي. يابا مع مين تحكي بشرفك؟ بالله عليك، بالله عليك يابا شو مالك اليوم؟ بالله عليك تروق، حلفتك بالله. يابا روق يا زلمة، ول شجعني بالله عليك تروق يا زلمة. والله دك وكده ميت، حتخاف من ايه؟ يا اصلا انت عبيط ولا ايه؟ انا بقول لك صاحبي هو اللي انفعل، انا لا. ولا ايه؟ وحياة صاحبك اللي انفعل، وحياة صاحبك اللي انفعل يا عم. وحياة سوسو. يا اخوان يا اخوان هذا طبيعي القس اللي اسمه تشكا تشكا هيك سريع. هذا ابو ال SKS اللي ظلوا عايش راح ال game. ما ده اللي هو بتاع والله العظيم ما مش شايف. ايه ما ظلش معاي. الله ليش ما اقدرش اطلع؟ طلع كيف راح يشوت امي؟ شوف شوف. يا اخوان هاكر هاك، شو اسوي؟ شو اسوي؟ ايش اسوي؟ هاكر ومكمبر. كمبر له عبود full camper. ما انا برا zone. هو برا ال zone. متأكد انت بالجهة هاي؟ بلاش يطلع لك من فوق يشق ثمك شق. هي بيمشي ما. يا نهار يومك اسود. يلا مطول باله. مطول بال السايبر. ال zone ال zone. الله يرحمه. متت متت. راح اموت. طلع بقدرش تركت الماوس والكيبورد، بقدرش راسي لتحت يا اسطى. قول والله ما نفعها. خرب. والله والله ما نفع. والله والله. احلف لك عنه، احلف لك عنه. احلف لك عنه. طب كيف ما بقدر اطخ وانا بنبطح هيك يعني؟ مش كثير عالية يعني يا الله. طلع طلع عادة عرض الموت تبعتي. تشوف لا لا عندي السموكة وينها؟ بس بقى لما اروح على العبود. شوف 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 حبيبي يا بابا. يا حبيبي يا عمري انت. هكر. لا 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 بشكر. طلع ما شاء الله. يعني اذا اسمه يو جي يو جي يو اف دي سي. كل واحد طلع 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 طلع. تعويذه ما نفهمهاش احنا عبود، تعويذه ما نفهمهاش. انتوا كل واحد محترف تقولوا عنه هكر. خلاص قرف اللي قرفتوا.